كيفاش تتم لا فورماسيون ا ديستانس في الانستون ديجيتال. L'instant digital. مرحبا سامي. اهلا انيس، مرحبا لك. اليوم تكلم فينا بار تليفون بور بلوس دو سيكوريتي للناس الكل. دونك سامي بيان كونفيني. Très bien confiné. Alors, اليوم on va parler de la formation à distance. Tout à fait, la formation à distance. Alors, ملي بدا الكونفينمون شفنا اللي في les réseaux sociaux اللي فما beaucoup d'initiatives نتاع فورماسيون à distance. معناتها العباد ما قعدوش مكتفين يديهم، تحركوا برشا في تونس. هذا نحكي وهذا فريمون حاجه انا بيرسونيلمون سما امبرسيوني، على خاطر نقولوا احنا في تونس ماناش مستانسين ياسر بالديجيتال وما فماش كولتور نتاع الديجيتال اتسيتيرا. يبقى ظهر بالكونفينمون اللي فما كولتور نتاع الديجيتال واللي العباد يدبروا روسهم وحدهم. هذه حاجه معناتها ايجابيه ياسر، ومشاو العباد لقاو لي زوتي نيسيسير وتصرفوا ils ont mis en place des initiatives de formation à distance. Alors شنو قاعدين نشوفوا احنا توا في تونس معناتها comme pratique de formation à distance. Alors on voit beaucoup de Facebook Live. Ouais, صحيح. Alors c'est très simple à mettre en place, juste تحل الكاميرا نتاعك en 2 clics, ça y est, tu es sur Facebook Live. Alors Facebook Live a beaucoup d'avantages, c'est qu'il est simple à utiliser. En plus, il y a une interactivité quand même assez importante. Les gens vont commenter, et puis les gens vont liker, etc. Donc il y a un feedback direct. Alors, ma famille, je Facebook Live, femme beaucoup de formations qui se font par Skype, par Hangout, l'enseignement à distance. D'accord. Enfin, l'application qui monte actuellement, c'est Zoom. Alors, il y a beaucoup de formations qui se font grâce à Zoom. Alors, l'avantage de Zoom et l'application, c'est que tu peux créer une sorte de classe de formation virtuelle. Voilà, c'est-à-dire que comme un nombre illimité de gens qui peuvent se connecter, تعمل الفورماسيون نتاعك والعباد يسمعوا فيك ويبوف انتراجير معاك. انا شخصيا شاركت في فورماسيون على زوم، comme formateur من كندا عمل لنا فورماسيون sur Zoom. Ça s'est très très bien passé, c'est très transparent. معناتها سهله ياسر l'application donc à utiliser. Il faut quand même parfois l'installer sur son smartphone ولا bon على الانترنت اسهل، خاطر لازم تحط ان لين واسهل على كي تبدا عندك ان بي سي. الوغ هذا بالنسبه اللي قاعدين نشوفوا فيه احنا ماتير دو فورماسيون. الوغ في تونس الوغ فما دي فورماسيون بوبليك تلقاهم على الفيسبوك، تلقاهم جينيرالمون دي فورماتور معناتها يخدموا جينيرالمون بريزونسيال ويعملوا لي فورماسيون نتاعهم على فيسبوك. ولا فما دي فورماسيون بريفي، حاجه جديده هذيا، c'est que tel formateur qui va s'adresser à un public en privé, comme des étudiants par exemple, ou à public moyen qu'il a sollicité pour faire la formation. Alors vraiment, بالنسبة les pratiques de formation اللي قاعدين نشوفوا فيهم احنا توا ملي بدا الكونفينمون، فما تقعد une référence هما les MOOC. حكينا عليهم قبل، مش نعاودوا نحكيو عليهم شوية توا. هما les massive open online courses. هذه opportunité هايلة ياسر. علاش؟ على خاطر انت ان طونك انتربريز سكرت ما عادش تخدم الكولابوراتور نتاعك في الدار، مي هذا ما يمنعكش انك تخلي لي كولابوراتور نتاعك يشوفوهم، خاطر لا فورماسيون سي اون اكيزيسيون دي كونيسونس. ما لازمش توقف، ما لازمش العباد il faut pas que les gens s'arrêtent d'apprendre. OK, à apprendre. D'accord. Donc on peut faire de la formation grâce à des MOOC. Les MOOC c'est des formations qui sont préformatées حاضرين من قبل. تتقيد فيهم كما تتقيد في ماستر باغ اكزومبل ولا في اي فورماسيون يونيفرسيتير. باش تدخل باش تلقى برشا عباد كيفك انت مقيدين. Tu vas accéder à un contenu grâce à des capsules vidéo. Donc يجيو des formateurs des experts باش يحكيوا لك على des concepts ولا باش يحكيوا لك على افكار في des capsules vidéo. On va chercher un support pédagogique, ça peut être des articles, ça peut être texte, tu approfondis avec cette formation. On va tu es testé avec des quiz. Donc il y a des sortes de quiz. Ils testent pour tester pour valider les connaissances. Ou un examen général.
هذا الكل تزيد عليه اون انتراكسيون في فوروم مع دي لي زوتر بارتيسيبون في الفورماسيون. سامحني سامي، هذوما سي دي فورماسيون نلقاهم ديريكت ولا تنجم بعديك تو اكسي ليهم اللي تحكي عليهم؟ هذوما لي فورماسيون تلقاهم ديريكتومون اكسيسيبل على الانترنت. باش تكون ديما اجور باش تخطف الانستون تي معناها. فوالا كيفاش تعمل باش تكون ديما اجور؟ فما دي بلاتفورم دو موك معروفين كيما ماي موك، كيما يونو، كيما فرانس نيميريك، هذوما كلهم سي دي بلاتفورم معروفين. بون هو مش صعيب ياسر تدخل على جوجل تكتب موك غراتوي يخرجوا لك معناتها بوكو دو بلاتفورم دو موك، وتنجم تختار على روحك فهمتني. وسي تو تابون انت في لي نيوزليتر نتاعهم يبعثوا لك ريغوليرمون شنو لي فورماسيون اللي يحلوهم. تري بيان. دونك وقتها يوليك سهل ياسر باش انت تدخل تختار الفورماسيون نتاعك وتعمل الفورماسيون نتاعك والدومين اللي حاجتك بيه اكسترا معناتها. والدومين اللي حاجتك بيه اكسترا. انا ننصح برشا العباد اللي كي سون كونفينمون اللي عندهم برشا وقت توا باش ما ينساوش لي كونيسونس نتاعهم اون انتربريز ولا باش يعاودوا معناتها يستحضروهم انهم يعملوا دي موك. الوغ بوكو دو موك سون غراتوي que ce soit une formation proprement dite elle est gratuite. وبعد l'avantage تاع الموك سي كي يعطيك ان سيرتيفيكا معناتها كانك مش دبلوم. فوالا كانك كنت تقرا حاجه كي سيرتيفي اللي قريت الموك هذاك تنجم تحطه في السي في نتاعك بعد pour valoriser ton profil. Beaucoup de certifications gratuites, certains sont payants mais beaucoup sont gratuits. Donc les MOOC, je pense que c'est une bonne opportunité pour que les gens qui soient en confinement se forment. عندهم الوقت عندهم البوسيبيليتي دونك سي بيان كيل سو فورم. الوغ فما ان ديريفي من الموك هو سبوك. الوغ لي سبوك هما سي دي موك كي سون سبيسياليزي بالنسبه لي زونتربريز. سيتادير كو لونتربريز باغ اكزومبل كان عندها بوزون دو فورماسيون بريسي ماهوش موجود في لي موك ان جينيرال، elle peut contacter l'opérateur تاع الموك تقول له يحضر لها فورماسيون سور ميزور. داكور كان تحب تفورمي لي كولابوراتور نتاعها في تيم معين. الوغ حكينا على الفورماسيون طب تحكي شويه على لونسينيمون ا ديستانس. الوغ لونسينيمون ا ديستانس ماهيش حاجه جديده، موجود من قبل. الوغ il peut s'appuyer sur différentes plateformes. Il peut s'appuyer sur une plateforme e-learning, il peut s'appuyer sur des classes virtuelles, il peut s'appuyer sur ce qu'on appelle l'université virtuelle. في تونس عندنا l'université virtuelle tunisienne, l'UVT, où déjà elle a fait ses preuves. Il y a beaucoup d'étudiants qui ont été formés à aller à l'université virtuelle. Alors, بالنسبة les classes virtuelles, باش نوضحوا أكثر خاطر c'est très intéressant. Les classes virtuelles, c'est كيما عندك classe عادية فيها des élèves ولا des étudiants. Tu peux aller sur une plateforme à l'internet, tu constitues ta classe virtuelle, tu places les élèves ou les étudiants تاعك في الكلاس اسميهم الألقاب نتاعهم وبعد هذوكم تبعث لهم دروس. معناتها انت تحط الدرس تبعث الدرس اوتوماتيكمون باغ ايميل لي ستوديون. وفي الكلاس فيرتويل ما فماش كالكور هكا كي فيرتويل، حتى لي زيكزامان سو فون ديستانس. يقول القائل كيفاش واحد يعمل اكزامان ديستانس ومعناتها ينجم يبو تريشي معناها ينجم فوالا يبو تريشي. اي بان تو سامبلومون اون بو فير دي زيكزامان دوكيومون اوفير معناتها موجوده حتى في لونسينيمون بريزونسييل. تعمل اكزامان فوالا تو اكسي ا تي دوكيومون ما فماش حتى مشكله. دونك هذا سو باس دون لي كلاس فيرتويل. الوغ صارت بوليميك كبيره برشا في تونس dernièrement على الريبريز دي كور باغ تيلي انسينيمون. على خاطر ما تعرف تو الجامعه معناتها ظهر لي الجمعه الاولانيه نتاعها معناتها دخل بعد لي فاكونس اون برانسيب حقهم الطلبه يرجعوا وما رجعوش مازالوا ان كونفينمون. كومون اسيوري سكون ابيل لا كونتينيتي بيداغوجيك. الوغ جاو برشا معناتها افكار قالوا معناتها اون فا بروسيدي او تيلي انسينيمون ديريكتومون. بقى فما عباد اخرين قالوا الاشكاليه سكو مش لي ستوديون الكل مش لي زابرونون الكلهم عندهم اكسي ني ا دي اورديناتور ني ا اون كونيكسيون انترنت. دونك كنا الجمعه اللي فاتت معناتها واحده كانت تقرا حكايه ستوديونت وقالت الحل الحكايه هذيا. وي سي وي فوالا. دونك هنا ولات فما اشكاليه نتاع ان سورت دونسينمون دو فيتيس. معناتها اللي عنده الاكسي انترنت وعنده ليكيبمون ينجم يقرا واللي ما عندوش ما ينجمش يقرا. فوالا. الوغ انا شخصيا معناتها
اللي اقترحته اللي في الفكره اللي معناتها que j'ai voulu avancer, c'est de quand même permettre à ceux qui ont des équipements de pouvoir avoir du téléenseignement à distance. والاخرين اللي يجيو من بعد وقت اللي يرجعوا لي كور يعطيهم دي كور دو راتراباج فهمتني. تبقى الحل اللي توخاته توا الوزاره انهم يعملوا معناتها ils incitent les enseignants باش يعملوا de l'enseignement à distance, mais en même temps وهذه حاجه جديده ما كانتش موجوده في تونس باش يوصلوا لي كور للي زيتيديون حتى لديارهم y compris عن طريق المعتمديات اتسيتيرا يوصلهم والجيش والشرطه هي اللي باش تكفل بهذايا. دونك فيزيبلومون حاجه باهيه. Oui, c'est une bonne initiative. Visiblement, il y a une solution qui a été trouvée pour assurer la continuité pédagogique. Okay. En attendant, قاعد نشوف في des enseignants قاعدين يقوموا بمجهود خاص وحدهم في الجامعه ولا حتى في لي كلاس انفيريور معناتها الليسي وليكول بريمير قاعدين يخدموا بدي سوليوشن كيما سكايب كيما هانج اوت باغ اكزومبل باش ينجموا يخلطوا معلومه فوالا يخلطوا معلومه اي ابارامون سا مارش مي سا ريست دي انيشيتيف كي سون كمان معناتها انديفيدويل ما يضمنش هذا الكونتينيتي بيداغوجيك بصفه عامه داكوردو. هذا اللي يوري سامي انه لو موند ديجيتال توا لازم يرجع ويعاودوا يشوفوه من اول وجديد في تونس سياسيين سورتو باش خاطر بان بالكاشف انه ناقصين ياسر نحن في تونس. يعطيك صحه على الرمارك نتاعك انيس. ظهر انه لو بوزوان نتاع الديجيتال موجود، سي ان بوزوان بريسون حسنا به ديجيتال surtout في كريز كيما هكا. الوغ ما حقناش ثاني حتى تجي الكريز هذه بور ميتر اون بلاس دي بلاتفورم ديجيتال حقهم موجودين من قبل وتوا ان شاء الله هذا يخلي كيما قلت انت يفيق الناس على برشا فوالا يميت دي بلاتفورم دونسينيمون ديجيتال معناتها دوفيس يخدموا به اللي يحب يقرا على الديجيتال يقرا على الديجيتال والعباد الاخرين يقراوا على البريزونسيال وينجم يكون حتى كومبليمونتير مع البريزونسيال. دونك كي تجي تشوف باغ اكزومبل دي يونيفرسيتي في العالم ما عندهم حتى اشكاليه معناتها ايزون باسكولي ديريكتومون فيغ لونسينمون ا ديستانس خاطر مستانسين به نون سولمون مستانسين به ومعناتها قارين به قبل اتسيتيرا يعرفوا لي ريفلكس نتاع لونسينمون ا ديستانس وما سالوغ بوزو كان بروبليم معناتها. ان شاء الله الكريز هذه تخلي فما une prise de conscience de l'importance du digital. En tout cas digital ورا اللي هو il est indispensable. معناتها شفنا اللي à travers les différentes émissions اللي عملناهم dans tous les domaines معناتها la gestion de cette crise que ce soit l'aspect médical ou l'aspect formation etc. que le digital est incontournable حشنا به. Donc il vaut mieux maintenant mettre en place une sorte de politique en tout cas pour inciter les gens et les institutions à recourir au digital. Merci Sami على هذا الكل. احنا on va ان شاء الله نتلاقاو الجمعه الجايه في un autre sujet يخص عالم ديجيتال. On va écouter un excellent mix d'Alec X This is my life ونرجع.